عيد فطر مبارك، كل عام وانتم بخير. انتم واحبابكم ان شاء الله تضلوا بخير دائما. بعد شهر كامل من الصيام قد تتغير عاداتنا الغذائية فجأة، وهذا قد يؤثر على صحة الجهاز البولي. دعونا نتعرف على بعض أهم النصائح التي ضرورية من أجل الحفاظ على صحة الجهاز البولي. أولا، شرب الماء بكميات كافية. بعد الصيام يحتاج الجسم إلى الترطيب، لذلك نحرص على شرب ما بين 8 ل 10 أكواب من الماء بشكل يومي لتجنب التجفاف وتشكل حصيات الكلوية. ثانيا، نقلل من استهلاك المشروبات الغازية والمنبهات وخصوصا القهوة. احنا في عندنا عادي هون في منطقتنا نشرب القهوة المرة بكميات كبيرة بفترة العيد، فهذا الشيء ضار، ممكن يؤدي إلى تهيج في المثاني، يزيد من خطر التجفاف، ونستبدلها بالعصائر الطبيعية أو الماء كخيار ممتاز. ثالثا، تناول حلويات بالعيد بكميات قليلة وبحذر، لأن الإفراط بتناول الحلويات يزيد من نسبة السكر في البول، مما قد يؤدي إلى انتانات بولية وخصوصا لدى مرضى الداء السكري. رابعا، لا تفرط في تناول الأطعمة المالحة مثل المخللات والمكسرات، لأن الأطعمة المالحة تحبس السوائل وتؤثر على الكلى، لذلك نحاول تناولها بشكل معتدل للحفاظ على توازن السوائل والشوارد في الجسم. خامسا، التحرك بعد الوجبات ضروري ومهم جدا، حتى ولو كان فقط المشي، يساعد في تحسين الهضم ويقلل من احتباس السوائل في الجسم، مما يدعم صحة الجهاز البولي بشكل عام. أخيرا، استمتعوا بعيد فطر مليء بالصحة والعافية إن شاء الله. لا تنسوا العناية بصحتكم. شاركوا هذا الفيديو مع أحبابكم ليبقوا بصحة جيدة، وكل عام وأنتم بخير. عيدكم مبارك.